شلون هو؟ توني عرفت الموت اشوى من الفراق. عز الله. وي وطفى الدلال يوم الضعن ساك. انا اخوك، ساعد الله قلبك.